غادي نفتتحوا هذه الجلسة ديالنا بهذا الاجتماع الموقر، انطلاقا من المثل المغربي اللي كيقول: اللي حشم في اللي ضرو الشيطان غرو. بكل صراحة، انه ابتداء من تاريخه هذا 22 جمادى الموافق ل 13 شتنبير، انه راه حتى شي واحد ما عنده الحق انه يعيش في هاد الدار الا cotiza. شنو هي cotiza؟ يساهم. كيفاش؟ ويلي يا مربوح، ي cotiser. الله يخليكم، ما يمكنليش نخبي اكثر من هادشي، لان المثل المغربي كيقول: هادي هي هادي، راني غرقت كريدي. واخويا، منين انت ما قادش، علاش تزوجتي ولدتي؟ الله يخليك يا نظيره، شوية ديال الاحترام، نكونوا صرحاء مع بعضياتنا، لان النساء اللي هما كيعاونوا الرجالات ديالهم.